السلام عليكم يا شباب، شلونكم؟ شو الاخبار؟ ان شاء الله تكونوا بخير. بهذا الفيديو راح نتعلم كيف نشحن لعبة ببجي موبايل، تمام، بأرخص سعر في سوريا، زائد عن طريق الدفع عن طريق سيريتل كاش او MTN كاش او رصيد باير، تمام، او ببارة في تركيا. في كتير طرق موجودة، تمام. اول شي بتفوت على ايداع المال هون، تمام يا شباب. بتحط مثلا تودع عن طريق سيريتل كاش. هون عم بيقول لك كل 15200 بتساوي 1 دولار، تمام يا شباب، بتساوي 1 دولار، تمام. هلا لما نفوت على سيريتل كاش حاط لك رقم هون، تمام يا شباب، انت بتحول على هذا الرقم، تحول سيريتل كاش مثل ما مطلوب منك. طيب ايش بدك تعرف ايش بدك تحول؟ تمام، هلا بنقول لك كيف. اول شي بتفوت على شحن اللعبة، في كتير عنا العاب، هلا هون 6 العاب، اذا لعبتك مو موجودة بتحط شحن لعبة اخرى وبتكلم الدعم مباشر، تمام يا شباب، يعني هيك بتكلم الدعم مباشر. طيب راح نحط على شحن شدات ببجي، بدنا نفترض بدنا نشحن 325 شدة، تمام. بفوت على الآلة الحاسبة هون، بنحط 320 25 ضرب 15200 مثل ما محطوط بالإيداع، تمام يا زلمة، هيك حطون، حط 4.80 مثل ما محطوطة هون، تمام، 4.80 بيطلع لك حسابك 72960 ليرة. يعني بالله عليكم في حدا محل في سوريا بيشحن 72000 يعني تقول 73000 شحن لعبة ببجي؟ مستحيل اخواتي. رابط البوت، اسم البوت بالوصف يا شباب، هاي عنوان البوت يا شباب، النخبة، تمام، 963 بوت. اسم البوت راح احط لكم اياه بالوصف. هذا البوت الي يا شباب ثقة فل، تمام. وهي قناة اثباتات الدفع، تمام، هاي شاحنين للناس، تمام، ومسلمين الناس باير وتطبيقات وكل شي، تمام يا شباب. كل الحب والاحترام، حطوا لايك واشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس وحطوا لنا تعاليق حلوة مثلكم.